السلام عليكم أيها الأصدقاء. لن تركب الطائرة بعد هذا الفيديو. بالنسبة للبعض، ركوب الطائرة والإقلاع بها والهبوط بها أمور روتينية جدا وغير مثيرة للاهتمام، بينما بالنسبة لآخرين الطيران تجربة غريبة، وفي الكثير من الأحيان تكون هذه التجربة مرعبة حقا. وعلى الرغم من أن الطيران هو أكثر وسائل النقل أمانا اليوم، مع احتمالية صغيرة للغاية بحصول حادث أو عطل يؤدي لإصابات أو إلى الوفاة، لكن فعليا تحدث العديد من كوارث الطائرات أثناء الهبوط والإقلاع. في هذا الفيديو سنترككم مع مشاهدة البعض منها، لكن لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر الإعجاب لهذا الفيديو. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك والإعجاب في القناة.